السلام عليكم، كيفكم شباب؟ إن شاء الله بخير. معكم محمد. طبعا قبل ما نبدأ بالفيديو، اللي جديد على القناة لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، واللي متابعيني لا تنسوا اللايك وتعلقوا لنا تعليق حلو. ويلا نبدأ بالفيديو. طبعا اليوم الفيديو آه عن كيف تحصل على مظلة دائمة، وفي ناس عندهم، وكيف تحصل على صوت التركي، وكيف تحصل على سكن باص مؤقت وسكن خوذة وسكن شنطة. أول إشي ندخل هون عند الهدية، بعدين مواجهة المباراة النهائية. طبعا اللي بيقول لي مو عندي العرض يروح ينزل له تطبيق VPN ويحطه على تركيا، وإن شاء الله بيجيك العرض. أوكي، المهمة الأولى انجي بحياتك لمدة 20 دقيقة، يعني تفوت جيم وتظلك 20 دقيقة عايش، لازم تكون عايشة. 2، أكمل مباراة واحدة وأنت مع مجموعة من الأصدقاء، يعني لازم تفوت جيم وأنت مع صديق إلك أو صديقين. المهمة الثالثة، تحرك مسافة 2000 متر، يعني لازم تسوق بالسيارة وتتحرك 2000 أو صاحبك يسوق فيك عادي. طبعا بيعطوك كأس ما عدا أكمل مباراة مع الأصدقاء بيعطوك كأسين. اللي تحتيها تسجيل الدخول، يعني لازم بس تفوت على اللعبة بس بعطوك كأس. واللي وراها أكمل مباراة، يعني فوت أي مباراة، أو لا لازم كلاسيك. أوكي، بتقولوا لي هسه شو بدنا نسوي بالكؤوس. أوكي، تفوتوا على هون متجر استبدال، تدخل عليه وفي هون عروض. طبعا في ناس عندهم كمان هيك زي صورة شخص. طبعا هاي الصورة هي صوت للرجل التركي. أوكي، أول واحد نقدر نستبدله هذا الصندوق، بيهضم جوائز، شنطة، حافلة، وخوذة، وقطع كرة القدم. أوكي، واللي تحتيه إذا جمعت 60 كأس، طبعا هون المدة من 19/6 ل6/7، يعني إذا بتظلك تجمع وما بتصرف بتوصل 60، وبتقدر تاخذ المظلة. طبعا هاي المظلة، طبعا أنت بتختار أي إشي بدك إياه أو بتشتري قسائم. هون أكثر إشي بتقدر تبدل 6 قسائم بس. طبعا القسيمة ب2 كأس. واللي تحت هاي الشعبية، هاي تعطيها لصاحبك بزيد 400 شعبية، يعني عن ما توري. أوكي، مثلا خلينا نشتري هذا، إحنا معنا كأس واحد، هاي معطونا إياه. نروح المخزون على تحت، نحط استخدام، حسنا. هاي يعطونا شنطة، وين بنلاقيها؟ هون، بس هاي مؤقتة طبعا. طبعا برجع بقول لكم إنه في ناس عندهم صوت واحد تركي. أوكي، وبس هذا كان مقطعنا، لا تنسوا اللايك والاشتراك. كان معكم محمد، وبس، مع السلامة.